يا ترى ابدأ تسويق بالمحتوى دلوقتي ولا الموضوع مش مفيد اصلا؟ يا ستي محتوى ايه بس، هو احنا فاضيين؟ احنا عايزين نبيع. لو لسه بتفكر كده في 2025 يبقى صدقني انت فايتك كتير. التسويق يا صديقي دلوقتي ما بقاش رفاهية. تخيل معايا كده انك ماشي في الشارع وواحد وقفك وعطالك وجبة، لا انت عارف هي ايه ولا نوعها ولا شكلها، وبيقولك كل، وانت حتى مش عارف هي حلال ولا حرام، ده حتى انت مش عارف هي حلوة ولا حادقة. بذمتك هتاكلها؟ ولو كلتها مش هتبقى كده مش راضي من جواك وزعلان؟ هو ده بالظبط اللي بيحصل مع عميلك. عميلك محتاج يعرف انت مين وبتقدم له ايه، محتاج يعرف المنتج بتاعك عبارة عن ايه بالظبط، واصلا هيحلله مشكلته ولا لا. محتاج كمان يبني ثقة بينك وبينه، وبدل ما يشتري منك مرة يشتري منك مرة واتنين وتلاتة ويرشحك كمان لصحابه. محتاج كمان يعرف الميزة التنافسية عندك وإيه اللي بيميزك عن المنافسين التانيين، بدل ما يروح للمنافس يلاقيه عامل كل الكلام ده ويشتري منه. مهم تعرف إن البيع ده آخر خطوة خالص، وقبل البيع في تفاصيل كتير قوي. أنا لجين أحمد، كونتنت كريتور وديجيتال ماركتير، بساعد البراندات تكبر من خلال خطط تسويقية واضحة واستراتيجيك كونتنت، وهنا بقدم تيبس وتريكس في الكونتنت والماركتينج. تابعني برضه.